بلا شك فايت لك سمعتي هذا الصوت في الشاحنة ملي كتفريني. هذا الصوت اللي سمعتي ناتج على الهواء المضغوط اللي كيتحرر من les cylindres de frein، او لا كما كيسميوهم الحريفيه الفانطوزات، فاش كتسالي العملية ديال ال freinage de service. بالنسبة لهاد les cylindres de frein à ressort اللي هما الفانطوزات، فكاينين جوج انواع: كاين ال simple اللي كتكون في les roues avant، وكاين ال double اللي كتكون في les roues arrière. بالنسبة لل simple فراه خاصة بال freinage service، اما ال double ففيها partie خاصة بال service و partie خاصة بال stationnement. ملي كتضغط على ال pédale de frein، الريح كيدخل لهاد les cylindres de frein، ال partie ديال ال service، باش الشاحنة تنقص من السرعة ولا توقف. ملي كتحيد رجلك على ال pédale ديال ال frein، l'air اللي دخل الفانطوزات ما يمكنش يبقى تما، خاص ولا بد يتحرر عن طريق des valves اللي كاينين في ال circuit، وبالتالي انت كتسمع الصوت. اما المصدر ديال هذا الهواء المضغوط فهو ال compresseur، او كما كيسميوه حتى هو الحريفيه ال gonfleur، والدور ديالو هو ينتج ليا الهواء المضغوط اللي كيتخزن في les réservoirs d'air ولا القراعي ديال البرد، باش يكون دائما جاهز لاي freinage. بالنسبة لهاد الاجزاء اللي سمعتي دابا وهاد les valves، فكاينين غير في ال circuit ديال ال freinage pneumatique، يعني ال poids lourd، الحديد الكبير. وباقي التفاصيل غادي نشوفوها في الفيديوهات الجايين ان شاء الله. كان معكم حمزة من ديابلوكس، نشوفكم في فيديو جاي.